بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع دروس الفيزياء السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسية. اليوم مع تمرين جديد من تمارين درس لي ترانسفورماسيون لونت لي ترانسفورماسيون رابيد. المعطيات التمرينية كتقول اون ميلونج دو سوليسيون اكوز. إذا اس ان دو سلفات دالومنيوم، إذا الصيغة ديال لا سوليسيون دو سلفات دالومنيوم هي هذه. إذا جوج ا ال 3 بلس زائد 3 اس او 4 دو موان. شفناها العام اللي فات. فاش كتفيدنا هذه؟ كتفيدنا أننا نعرفو لا كونسونطراسيون ديال لي زيون اللي كاينين في لا سوليسيون. إذا دو كونسونطراسيون مولير سي ان. اذا هاد سي ان هادي اللي عندنا هنا هادي لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون. اذا هاد ا ال 3 بلس شحال غتكون لا كونسونطراسيون ديالها؟ كتعلق بهاد الكويفيسيون اللي كاين هنا. اذا في هاد لا سوليسيون عندنا دو، كل وحده ديال السلفات دالومنيوم كتفكك كتعطينا دو ا ال 3 بلس. اذا لا كونسونطراسيون ديال ا ال 3 بلس هي 2 سي. بالنسبه لا كونسونطراسيون ديال اس او 4 دو موان هي 3 سي. اذا هذا اش كيعطيوكم الصيغه ديال لا سوليسيون باش تقدروا تستنتجوا la concentration des lésions telle comme la concentration de la solution. La deuxième solution S2 de chlorure d'aluminium. Et dans la série ديالها إذا في la solution الثانية la concentration de Al3+ هي C2 و la concentration ديال Cl- هي 3C2 de concentration molaire C2 et de volume V2. مزيان. Sachant qu'aucune réaction chimique n'a lieu, et dans déterminer dans le mélange la concentration effective de chacun des ions Al3+, SO4- et Cl-. إذا شفنا في الدروس السنة الماضية بأن la concentration هي la quantité de matière ديال ديك l'espèce chimique اللي كنهضرو عليه على لو فوليوم توتال فين كيتوالد. عقل عليها مزيان. تسمى la concentration ديال شي حاجة عرف بأن هي la quantité de matière ديال داك النوع مقسومة على لو فوليوم توتال اللي كيتوالد فيه. إذا حنا باش نعرف هاد لي زيون هادو باش نعرفو لا كونتي د ماتير ديالهم غنشوفو المصدر منين جبناهم، غنشوفو شحال خدينا من كل نوع ولا من كل سوليسيون شحال خدينا، من خلال لا كونسونطراسيون ديال داك لي زيون في داك لا سوليسيون غنعرفو لا كونتي د ماتير، وفي الاخر نقسمو على لو فوليوم توتال. اذا نقدر ندون هنا بعض المعطيات. غنقول مثلا لو فوليوم توتال شنو هو V1 بلس V2. هذا هو لو فوليوم توتال. إذا عندنا هنا لي زيون Al3+ جات من Al3+ جا جزء منها جا من لا سوليسيون S1 وجزء منها جا من لا سوليسيون S2. إذا هادي خصنا نحسب شحال جا من لا سوليسيون الأولى شحال جا من لا سوليسيون الثانية ونقسمها على في توتال. بالنسبة ل SO4- هادي جات من مصدر واحد هو لا سوليسيون S1. وبالنسبة لعند Cl- حتى هي جات من مصدر واحد اللي هو لا سوليسيون S2. إذا دابا غنمشيو نديرو لابليكاسيون الحساب ديالنا. إذا نبداو بالنوع الأول اللي هو Al3+. إذا لا كونسونطراسيون ديال Al3+ قلنا هي لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد لي زيون هادو على لو فوليوم توتال. إذا لا كونتيتي د ماتيير ديال Al3+ منين جاتنا؟ إذا قلنا Al3+ جات من جوج المصادر، جزء جا من لا سوليسيون S1 وبالتالي غتكون لا كونتيتي د الماتيير اللي جاتنا من لا سوليسيون S1 هي لا كونسونطراسيون ديال Al3+ في لا بروميير سوليسيون نسميها هكا لا كونسونطراسيون ديالها في لا سوليسيون 1 في لو فوليوم اللي خديناه من هاد لا سوليسيون زائد لا كونسونطراسيون ديال هاد لي زيون في لا سوليسيون 2 في لو فوليوم اللي خديناه من هاد لا سوليسيون على V1 بلس V2. إذا غتجينا قلنا لا كونسونطراسيون د Al3+ في لا بروميير سوليسيون هي 2C1. إذا 2C1 فوا V1 بلس إذا لا كونسونطراسيون د Al3+ في لا دوزيام سوليسيون هي C2 لأن الكويفيسيون هنايا عندنا 1. إذا هي C2 فوا V2 لو تو سور V توتال V1 بلس V2. إذا نمرو لابليكاسيون نيميريك الآن. إذا لا كونسونطراسيون ديال Al3+ غتساوي لنا إذا هنا C1 هي 4-10-1 مول لتر موان زي محتاج التحويل فوا V1 هي 200 سنتيمتر كوب. إذا سنتيمتر كوب راه هو المليلتر. إذا 200 فوا 10 بويسونس موان 3 بلس C2 هي 2-10-1 2 فوا 10 بويسونس موان 1 فوا 310 على بويسونس موان 3 لو تو سور 500 مليلتر يعني 10 موان 3. غنلقاو بأن لا كونسونطراسيون ديال Al3+ كتساوي
هي 0,44 مول لتر موان 1. دابا نشوفو لا كونسونطراسيون ديال لي زيون الثاني اللي هما اس او 4 دو موان. اذا اس او 4 دو موان. اذا قلنا هادو جاو من مصدر واحد اللي هو لا سوليسيون 1. اذا تكون لا كونسونطراسيون ديال هاد لي زيون في لا سوليسيون 1 شحال قلنا هي 3 سي 1. لا كونسونطراسيون اس او 4 دو موان في لا سوليسيون سي 1 هي 3 سي 1. هنا عندنا الكويفيسيون 3 هضرنا عليها قبيله فوا لو فوليوم اللي خدينا من هاد لا سوليسيون هو في 1 على في توتال، يعني في 1 بلس في 2. هنا غنلقاو بانها هي 0,48 مول لتر موان 1. من بعد غنشوفو لا كونسونطراسيون ديال لي زيون ال 3 ولا سي ال موان. اذا بقى لنا لا كونسونطراسيون ديال سي ال موان غنشوفو هي لا كونتيتي ديال الماتيغ ديال هاد لي زيون على لو فوليوم توتال. اذا هاد لي زيون هادو قلنا جاونا من مصدر واحد اللي هو لا سوليسيون اس 2. اذا في لا سوليسيون اس 1 ما فيهاش لي زيون سي ال موان. اذا سي ال موان جاونا من لا سوليسيون اس 2. اذا هنا غتجينا ان ديال سي ال موان غتجينا هي لا كونسونطراسيون ديال هاد لي زيون سي ال موان فوا لو فوليوم اللي خديناه منهم على في 1 بلس في 2. اذا لا كونسونطراسيون ديال سي ال موان في لا سوليسيون الاولى ولا في لا سوليسيون الثانيه هما جاو من لا سوليسيون الثانيه. اذا سي ال موان عندنا هنا فاكتور 3 هنا فهاد هنا كيبان بان عندنا في الصيغه ديال لا سوليسيون عندنا 3 سي ال موان. اذا لا كونسونطراسيون ديال سي ال موان تكون هي 3 فوا لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون اللي هي سي 2. غتجينا 3 سي 2 فوا في 2 sur V1 plus V2. إذا l'application numérique غتعطينا بأن لا كونسونطراسيون ديال لي زيون سي ال موان غتساوي لنا 0,36 مول لتر موان 1.